إلا أنت. اللهم اسألك الشفاء لكل روح عجزت عن النوم بسبب المرض. رب ارحم ثم هون ثم اشفي كل نفس لا يعلم بوجعها إلا أنت. اللهم لا تحوج أحدا منا إلى طبيب ولا إلى مستشفى ولا إلى عملية جراحية. يا مداوي يا الله، يا شافي يا الله، لا دواء إلا دواؤك، لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم إن فينا مرضى يئنون من المرض ويشكون مرضهم إليك، وقد عجز الطبيب عن مداواتهم. يا رب يا رب يا رب أنزل عليهم دواء من عندك، شفاء من عندك. اللهم داوهم بدوائك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم ارحم من فقدنا من آباء وأمهات وأجداد وجدات وأصول وفروع وإخوة